صباح نهاركم زين نهاركم مبروك. حضر معنا الآن السيد يوسف ناجي رئيس مدير عام مركز النهوض بالصادرات السيبكس. صباح الخير ومرحبا بك على موجتك. صباح الخير سي وسيم، شكرا على الاستضافة. شكرا لك، شكرا لقبولك الدعوة سيد يوسف ناجي. ذولي هذايا أول حوار فعلا هذا أول حوار طوال شوية لكن بو ميو تارك جميع. مرحبا بك شكرا لقبولك الدعوة في حوار الحصري هذا اليوم الصباح. سي يوسف ندخلوا ديريكت في صلب الموضوع. ممكن قبل في بعض الثواني في كلمة للي ما يعرفش لأنه ما نتصورش شكون في تونس ما يعرفش شنو مركز النهوض بالصادرات فاسون اسمه ايش اسمه. هو مركز النهوض بالصادرات أسس سنة 73. المركز هذا يعني دوره كوم سون نو لانديك، معناتها يلزموا ينهض بالصادرات، يحيط بالمصدرين، يعاونهم على مستوى يعني الولوج الاسواق، اللي يعاونهم على مستوى الدعم من خلال صندوق النهوض بالصادرات. اللي نقول رقم فقط يعني كان سنه 90 في حدود 6.6 مليون دينار، اليوم 100 مليون دينار. يعني حجم الاعتمادات الضخمه. لكن هل تمكنا من ولوج اسواق جديده؟ هل تمكنا من تجويد وتحسين صادراتنا؟ هل تمكنا من الرفع من عدد المصدرين؟ تلك قضيه اخرى. الدور نتاعو ايضا انه معناتها يعاون المصدرين معناتها الشبان ويحيط بهم. الدور نتاعو انه يساعد خاصه معناتها على الاحاطه بكل المؤسسات اللي تحب تتحول للانترناسيوناليزاسيون، المؤسسات مصدره. هذا بصوره عامه، واكيد سناتي على بعض النقاط الاخرى خلال معناتها الحوار هذا. هذا دوره بيان سور فوز ايبرجي عندكم فما دي بروغرام غاديكا في السيبكس كيما الفامكس وكيما تصدير بلوس. توا تصدير بلوس التاسك فورس معناتها هذه يعني كيف وعندنا معناتها برامج معناتها نتاع تعاون ثنائيه كيما معناتها الجي زاد سيبول المؤسسه السويسريه، البي اي دي المؤسسه الالمانيه للتصدير، وعده معناتها برامج اخرى نتاع تعاون ثنائيه ومتعدده الاطراف. وتنظموا ايضا تنظموا بيان سور عديد التظاهرات او تساندوا معناتها المؤسسات التونسيه في يكونوا حاضرين معناتها في عديد التظاهرات قطاعيه معناتها بالاساس في عديد الدول في العالم، كل ما عنده علاقه بالنهوض بالصادرات. تنظيم معارض، صالونات، بعثات رجال اعمال، دعوه رجال اعمال الى تونس، تنظيم لقاءات ثنائيه بي تو بي. وطبعا معناتها هذه سي لو بوين فور معناتها فور دو سيبكس، معناتها هذه احد نقاط القوه نتاع مركز النهوض بالصادرات. وطبعا معناتها نحب ناكد فقط انه يعني مع التطور اللي يشهده العالم، مع تعدد دول الاسواق، مع تطور ايضا الدول المنافسه، يبقى الاشكال الكبير هو انه على مستوى الامكانيات يعني ما صارش ربما تغيير نوعي وعميق على مستوى ربما الامكانيات الماديه. انا نتفكر لاني كنت على راس هذه المؤسسه منذ 12 سنه، الحجم نتاع الاعتمادات المخصصه لتنظيم المعارض هما 18 معرض معناتها بالنسبه لكل قطاعات في الاربعه معناتها قارات، كان في حدود 4.6 مليون دينار. بعد 12 سنه رجعت نلقى 4.6 مليون دينار، في حين انه كل شيء ارتفع. يعني اسعار المتر المربع لتكليف الخارج، كل ما هو ايضا ديزاين واعداد معناتها للمعرض هذا، يعني الاسعار نتاعو ارتفعت. لكن نحن قعدنا معناتها ديما في امكانيات اللي معناتها محدوده، وهذا ربما نقول انه باش نتحسنوا ونتطوروا لابد من التشخيص الجيد لكل شيء. لانه وقت اللي نشخصوا بالكدا ونكونوا صادقين يعني نجموا نعطيوا الحلول الناجعه والدواء الناجع. اليوم احنا وهذه ربما نقول سمه عندنا نحن بصفه خاصه، انه نحبوها سابقه وجرايه ما تاكلش عير، ونحبوا انا بالي مويد نوتر بوليتيك. يعني اليوم نحبوا نعملوا معرض متطور ونحيطوا برجال اعمال ونعملوا دي سونس دو ديغوستاسيون ونعملوا ربما حملات ترويجيه كبيره بامكانيات محدوده وغيرنا في الواقع، واحنا فهمنا هذايا. لكن يلزم صانع القرار خاصه معناتها السياسي كنا نفهموا انه اليوم راهو ما نجموش نعملوا حاجه متميزه من غير امكانيات، وهذا ان شاء الله معناتها نتوافقوا فيه بالنسبه للمستقبل. امكانيات تحدد يعني امكانيات يعني ماديه يعني وبشريه. امكانيات سي وسيم، امكانيات ماديه وبشريه. اليوم وقت اللي نجيو نعمل مثلا ب 100% في الاعتمادات نعم. او عنديش فكره مثلا هو وقت اللي نجي نقولوا 4.6 مليون دينار ولا 4.8 مليون دينار منذ 12 سنه وبعد 12 سنه بالنسبه لنفس المعرض 18 معرض. اولا افيك لا ميم كونسيبسيون، هذا ما ينجمش يصير. في 10 سنين العالم يتغير والنظره تتغير، واليوم مثلا حتى الموردين الشبان يعني شباب عنده نظره متغيره. انت كيما نراو معناتها ابنائنا من الشباب المصدرين المصدرين والموردين، لانك انت وقت اللي تشارك في معرض في الخارج
اكيد انت يلزمك ان كونسيبت نوفو، لكن ان كونسيبت مش بعقليتي انا اللي انا مولود عام 60، يلزم عقليه نتاعك انت سواسي الشباب اللي في عمرك انت والموردين ربما اللي راهو نظره عمر هي ما صحيح. يلزم ايضا على مستوى الامكانيات معناتها والتكوين، لازم يصير ثم تكوين عفوا تكوين يعني بالنسبه للاطارات اللي يقوموا بعمليه معناتها تنظيم هذه المعارض. وايضا زاد او نيفو كونسيبتويل يلزم معناتها نغيروا النظريه نتاع انه اك النظره الارتيزانال هنا مشينا هنا زينا معانا شويه معناتها كلي يعني ماكله وشويه ازياء تقليديه، ولو هذا هام جدا للتعريف معناتها مولودنا الثقافي، لكن يلزم نطلعوا شويه او نيفو كونسيبتويل. وان شاء الله هذا معناتها نفهموه، لانه سي وسيم اذا كان نحكي على زيت زيتونه بالنسبه لتونس مثلا، زيت زيتونه اليوم الاعتمادات المخصصه ل 18 معرض اللي نعملوها كما قلت لك في كل القطاعات، قطاعات كل بدون استثناء، تلقى 4.6 مليون دينار. هذه 4.6 مليون دينار تقوم بها مثلا دوله كما ايطاليا ولا كما معناتها اسبانيا في نهج في الولايات المتحده للترويج لمنتوج برك مثلا تاع زيت زيتون في اكران بوبليسيتي في اكران في شارع يعني ان شاء الله نفهموا انه اليوم راهو معناتها لو بون سونس ولو كوراج. اون دي شامبيون اللي قاعدين ينافسوا فيهم ويزاحموا فيهم في امريكا. وهذا حكينا الجمعه اللي فاتت على سي اتش او مثلا وغيرهم اللي بعثوا منصات معناتها نتاع التصدير على مستوى هذه الدول، واللي قاعدين يقوموا بمجهودات الحق معناتها هامين. وصندوق النهوض بالصادرات قاعد يلعب دور كبير في هذا المجال لتشجيع هذه المؤسسات. سيوس ماذا بيا نحكي على ارقام التصدير من قبل ما نمشيو مع فاصل في دقيقه ونص تقريب بوغ اتر دون لا ميم لوجيك تاع اللي كنا نحكيو فيه. وعندكم اليوم على ذمتكم زاد عندكم التمثيليات نتاعكم في عديد الدول معناتها صار عليها برشا جدل في الفتره الاخيره وتصريحات ممكن ما تفهمتش ولا اللي هو المهم. اليوم هم موجودين، شنو هو الاستراتيجيه نتاعكم بالنسبه لهم؟ اعتقد عددهم اليوم اسكو تحبوا تزيدوا فيهم، اسكو بالعكس باش تنقصوا بوغ ريورغانيزي معناتها التواجد نتاعهم؟ معناتها شنو نظرتكم له؟ كان تسمح قبل كل شيء احنا بالنسبه للممثليات التجاريه يعني مركز نهوض بالصادرات اكيد انه ما ينجمش ينجح ويتطور بدون ممثليه تجاريه بالخارج، بدون ايضا دبلوماسيه اقتصاديه، لانه الحق ثم دور كبير يطلعوا به العديد من السفارات التونسيه بالخارج. ومركز نهوض بالصادرات من خلال صندوق نهوض بالصادرات ثم تمويل تعطيه الدوله للسفارات هذه يعني يبلغ 30,000 دينار بالنسبه لبعض السفارات و100,000 دينار بالنسبه لبعض السفارات الاخرى، لان احنا ما عندناش ممثليات تجاريه في كل الدول، بالتالي الدبلوماسيه الاقتصاديه تفضل تلعب الدور هذا وتقوم بالدور هذا. الممثله التجاريه اليوم عندنا 13 ممثله تجاريه بالخارج يرجعوا بالنظر لمركز نهوض بالصادرات. وكان تسمح لي بالنسبه للساده المستمعين، لانه هذا نقول ربما يسمعوا فينا اخوه مصدرين باش يعرفوا على الاقل اللي عندنا ممثليات واللي دورهم الاساسي انهم معناتها يستجيبوا لطلبات المصدرين ويحيطوا بهم، سواء كان من تونس بتوفير المعلومه او وقت اللي يتنقلوا المصدرين على عين مكان باش يرافقوهم معناتها ويساعدوهم على مستوى معناتها البلدان اللي يحبوا معناتها يصدروها. عندنا 13 ممثليه، عندنا في الجزائر العاصمه وهران، عندنا في الاردن عمان، الدار البيضاء، دبي، ليبيا عندنا زوز، طرابلس وبنغازي. والمؤسف انه الزوز ممثليات هذوما مغلقين، وحنا ندرك جيدا ان رئتي الاقتصاد التونسي هي الشقيقه ليبيا وشقيقه الجزائر. ان شاء الله في غضون الايام القادمه ان شاء الله معناتها باش نعملوا كل ما في وسعنا انه الممثليه نتاعنا في طرابلس لابد من اعاده فتحها، لانه هذا قرار خذاه المجلس الاعلى للتصدير في جانفي سنه 2018. عندنا ممثليه في روسيا، ممثليه في ميلانو، وممثليه في روتردام في هولندا. افريقيا عندنا 5 ممثليات، عندنا ممثليه في ابيجان، في الكاميرون دوالا، نيجيريا ابوجا، وعندنا في كينيا نيروبي، والكونغو الديمقراطيه كنشاسا. هذوما 13 ممثليه. الممثليات هذه اكيد انه مش عامل سسبانس. يوسف ذكر رئيس مدير عام مركز نهوض بالصادرات. خلينا نمشيو احنا مع فاصل قصير هذا خدينا فكره على وين متواجدين وشنو. خلينا نرجعوا نحكي على نظرتكم اليوم، شنو نستناو منهم، اسكو زالي ريورغانيزي هذا الكل. فاصل قصير راجعين باش نحكيو زاد معك حسين على ارقام الصادرات. خلينا نفهموا الوضع اليوم معناتها، لانه نعرفوا التصدير سي لان دي موتور دو لا كروسانس معناتها. اليوم نتكلم عليه برشا مرات رئيس حكومه السابق وقت السيوس شاد معناتها سي ان موتور. شنو اللي قاعدين نعملوا باش الموتور هذا يدور كيما الطياره عندها رياكتور ما يمشيش مثلا؟ فهون فا ديكوفرير اليوم ارقام الصادرات، وخاصه في ظل الازمه هذه كي بو افوار انكور ان امباكت في الاسابيع والاشهر القادمه. فاصل راجعين تو سويت معاك رئيس مدير عام للسيبكس تو سويت.
سودكسو والدنيا كل يوم أحلى. Imaginez-vous au bord de la piscine profitant du bon soleil. Imaginez-vous gâté par des services légendaires après une longue période de confinement et de stress. L'hôtel Asdrubal Hammamet vous offre une expérience exceptionnelle, un service unique et une gastronomie hors du commun. Visitez notre page Facebook Asdrubal Thalassa Insta Yasmin Hammamet. Expresso. مواصلين مع ضيفكم الرئيس المدير عام مركز النهوض بالصادرات في برنامجكم اكسبريسو اليوم الصباح. نشد لك تحيه سيوسف ناشي. صباح مرحبا بك سيوسف. اذا قبل الفاصل اخذنا فكره على لي ريبريزونطاسيون اللي عندكم معناتها اليوم في هما 13 عددهم 13 ممثليه. فوالا شو باش تعملوا؟ اولا ساعه جانوس لا بون نوفيل سكه عندنا ممثليه في بولونيا ان شاء الله دوب ما يرجع معناتها حركه النقل الجوي باش يتم فتحها يعني بدايه من الشهر القادم، وهذه تنضاف الى جمله الممثليه التجاريه لمركز نهوض بالصادرات. مثلا خلينا نسالوا على هذا علاش دونك اللوجيك شنو الهدف؟ هو هذايا قرار تم اتخاذه خلال يعني المجلس الاعلى للتصدير سنه 2018 بناء على دراسه وشفت بارمي لي شوز كي طارد قرار يتخذ سنه 2018 فينا نقرا ب 21 باش يتحل وتو نرجعوا للقرار المجلس الاعلى للتصدير. مثلا لوجيك حاجه في 2018 انا نتصور الامور تتبدل. مترو دو طون سي وسيم، وهذا مش عيب لانه نقول راهو من نجموا اليوم في بلادنا ننجحوا، لانه الصعيب مش ان ناخذوا اجراءات، الصعيب مش ان ناخذوا الحلول. تونس ما شاء الله معناتها ولاده وتعج بالاطارات والكفاءات من مختلف الاعمار وعلى مختلف الحقبات. الاشكال هو في التجسيم في الاجراءات. اون ترو دو طون بور رياجير، وهذا يعني نقول انه وقت اللي تبدا امور يعني اللي هي يعني لمصلحه البلاد واللي فيها معناتها ربما اورجونس، لابد انه ايا كانت الاجراءات، مشى بي دي جي جا بي دي جي، مشى وزير جا وزير، لابد انه الاجراءات هذه اللي تخدم الاقتصاد لابد ان يتم اتخاذها ويتم معناتها التواصل فيها. باش نرجع للممثليات، اذا الممثليات هذه جانونس لا كولور تو سويت تقول انه ثم دراسه قام بها مركز النهوض بالصادرات في اطار اعاده هيكلته ككل، هيكله كامل، لانه اليوم مركز النهوض بالصادرات تاسس سنه 73 وكان دوره هو لا بروموسيون ديزيكسبورتاسيون، يعني الترويج للصادرات. اليوم نحبوا نتعداو يولي المركز آلية مستدامة لمساندة المصدرين، نتعداو من لا بروموسيون لو ديفلوبمون، يعني نتعداو من الترويج إلى تطوير وإلى تدويل المؤسسات التونسية، وهذا دور كبير دون زان كادر دو سيبلاج، ابروش مارشي، ابروش معناتها سيكتوريال، ابروش معناتها كليون، هذا الكل معناتها يتعلق بالجانب هذا. وفي الإجراءات نتاع إعادة الهيكلة ثم زوز أشياء، ثم إعادة هيكلة صندوق النهوض بالصادرات، ولأنه اليوم ما نجموش نواصلوا يعني المبالغ قاعده ترتفع 100 مليون دينار، الصندوق يقوم بدور كبير صحيح، لكن سون سيبلاج سون ايتود دامباكت. وفي البرنامج هذا نتاع هذا الهيكل ثم اعاده هيكله لي ريبريزونطاسيون كوميرسيال في سيبكس في اتجاه مزيد الانتشار وايضا معناتها التغيير، لانه كوم فو لافي مونسيوني كما قلت يعني ثم في فتره زمنيه معينه ثم دوله ما كانش تمثل دي زيبورتونيتي بور لي اكسبورتاسيون تونسيان، اوجوردي اللي ريبريزونت. اليوم ما نساوش انه بالنسبه للدول الافريقيه جنوب الصحراء يعني ثم ارقام ادو شيفر او نيفو دو لا كرواسونس. الدول هذه اليوم يعني قاعده معناتها تنمو بشكل كبير وثم امكانيات معناتها كبيره فيها، اذا لابد من التقييم نتاع. اذا باش نقول لك يوسف عندكم اليه نتاع تقييم، عارف معناتها اليوم البرودكتيفيتي بين ظفرين ولا نتاع كل تمثيليه معناتها اليوم هو بصدق هو اولا الساعه ثم تقارير الجيل اللي يعتمد عليها للتقييم. التقارير هذه بحاجه ماسه واكيده معناتها لمزيد معناتها التحسين من خلال دي كونترا بروغرام، من خلال دي زانديكاتور دو بيرفورمانس، من خلال المتابعه. هذا كله باش يتغير دو فونت اون كومبل، لكن الحق ما ينقص من شيء من مجهودات بعض معناتها لي ريبريزونطون تاعنا. سي انتريسون سوري عندك اون ابروش كونترا بروغرام. شو معناتها انت ماشي على مثلا عام ولا عامين وها شو لازم تعمل اون فونكسيون تاع والتقييم يكون سنوي ومع معناتها تقييم الامكانيات زاد سي وسيم.
امكانيات، لانه اليوم زاد ما تعطيني ما تخلينيش ديموني دو مويان وتطلبني اني باش معناتها نلقى لك معناتها لي مارشي الكبار. بالنسبه للارقام نتاع الصديق، لانه مازال عندنا برشا اسئله وقعدوا الوقت يجري بخاطر ديجا قبل من 10 دقائق. بالنسبه للارقام بارك الله فيك، الارقام انا ناكد سي وسيم لانه كنا نشترك في حب بلادنا، واكيد انه احنا المستمعين كل التوانسه معناتها اون بينيفيسي نحبوا بلادنا، واليوم كلنا واعيين انه اليوم الوضع خطير وصعيب. الوضع خطير من قبل لانه بلادنا كانت اون فاز دو جيستاسيون، وطبعا معناتها هذا مش عيب، بالعكس سليم الفاز دو جيستاسيون على اساس انه توضح عده امور بالنسبه لمستقبل الوطن. لكن اليوم الوضع الاقتصادي اللي كان صعيب من قبل زاد كملت عليه البانديمي هذه اللي لاحظنا انها مست كل الدول وبدون استثناء، ومست ايضا بلادنا. وقت اللي نقولوا انه اليوم او نيفو دو لا كرواسونس معناتها دو بي لو بي بي باش يتيح ما بين الا 6 الا 7%، هذا كبير. وقت اللي نشوفوا الارقام نتاع الصادرات بالنسبه للخمسه اشهر الاولى لسنه 2020 نلاحظوا ان ثم ربما وضعيه تستوجب منا الكل وفي مختلف المواقع انه نفيقوا ان الوضع خطير، وانه اليوم ربما معناتها ثم خطر يهدد بلادنا ككل والاقتصاد التونسي بصفه عامه. الصادرات بالنسبه للاشهر الخمس الاولى لسنه 2020 المبادلات التجاريه نتاعنا شهدت تراجع للصادرات بنسبه الا 23.8%، موان 23.2%، في حين انه نفس الفتره في السنه الفارطه كانت و 15.1%، يعني كانت شهدت ارتفاع ب 15.1%. التراجع هذا مس جل القطاعات، وخاصه انخفاض في قطاع النسيج والملابس والجلود بنسبه الا 33.3%، الصناعات الميكانيكيه والكهربائيه الا 31.1%، وقت نعرف ان هذه مساهمتها اكثر من 41% بالنسبه لنا. الفوسفات ومشتقاته الا 7%، والقطاع الوحيد اللي عرف ارتفاع ب 6.6% خلال 5 اشهر هو قطاع المنتوجات الفلاحيه والغذائيه، وهذا بفضل معناتها الارتفاع المسجل في مبيعات زيت الزيتون. الحاجه الاخرى اللي نحب ناكد عليها بالنسبه للتوزيع الجغرافي نتاع لا بيس دي اكسبورتاسيون تونيزيان، لاحظنا اللي حليفنا اللي هو الاتحاد الاوروبي حليفنا الاول ثم تطور سلبي بنسبه الا 26.1%، وجل شركائنا عرفنا معهم انخفاض حاد. فرنسا انخفاض ب الا 37.9% صادراتنا، المانيا الا 33.8%، ايطاليا الا 20.9%، وثم بعض الدول اللي عرفنا معهم بعض الارتفاع على غرار بلغاريا واسبانيا. الدول العربيه اول شريك مغاربي وعربي بعد معناتها الاربع دول الاوروبيه يجي ليبيا، عرفنا انخفاض الا 27.2%، مصر انخفاض لصادراتنا الا 39.5%، المغرب الا 25.3%، والجزائر الا 29%. وهذه الحق ارقام مؤلمه، ارقام معناتها موجعه، وارقام اللي اكيد معناتها عندها انعكاس سلبي على جل المؤسسات معناتها التونسيه، وتتطلب منا يعني وقفه نتاع معناتها التامل، لكن ايضا اجراءات عاجله لمساعده معناتها الاقتصاد الوطني وارجاع معناتها العجله نتاع التصدير للعمل. بالنسبه للمساهمات والمساعدات اليوم اللي تقدموها معناتها برشا مستمعين على الاخر متفاعلين معنا. معناتها اليوم الصباح السيد يوسف ناجي ذكر رئيس مدير عام مركز الصادرات حاولوا نختموا بالاسئله فيما يخص كل ما هو غومبورسمون. معناتها اليوم يقول لك ما تعاونونا باش نشاركوا في ليفوار ولكن سي ليميتي ل5 مشاركات. انا جو كومبرون نعرفك سي شنو اللي بتقول سي نورمال يفو دوني لا بلاس والامكانيه للعباد الاخرين. فوالا يقول لك انا كان يقول لك والا تقول لي برا امشي للصالون اخر. معناتها فو ليميتي نفس الصالون 5 مرات. يقول لك انا سي لونتربريز البروف اللي الصادرات نتاعها قاعده ماشيه وتزيد وكل علاش لا ما نكملوش نساندوها. فك الفرق هذيك يقول لك خد ساعه فما دي صالون هذوكم اهم صالونات يبداو في الدومين نتاعي تفرض عليا باش نمشي لصالون اخر هذاك اللي مساعدني. فما موضوع الغومبورسمون نتاع لي فري دو ترونسبور اليوم يقول لك هذايا موضوع الترونسبور في كلمه يعني يقول لك هذاك الحاجه اللي تساند بالقدام معناتها لي زيكسبورتاسيون. واليوم انا دو مال يقول لك شنو نوصلوا منتوجاتنا خاصه في القاره الافريقيه ولي كو عاليين على الاخر. شنو تنجم تقول في هذا
السياق. بيان ايفيدامون معناتها يقول لك فما شكون يقول لك انا لامبرسيون كو ديما نفس العباد ما تعاونوهم، دونك فما هكا وهكا معناتها بيان ايفيدامون فما كيف معناتها موضوع مهم اليوم، لا استراتيجي بور بوستي لي زيكسبور نتاع المؤسسات الصغرى ولي ستارت اب. سي بوركوا با نحكيو برشا على لي ستارت اب هوني في اذاعه اكسبريسو برنامج اكسبريسو. كيف جا السؤال بطريقه اخرى، ما شكون قال لك سيبكس كانه ما يعاونش لي بيتي اكسبورتاتور معناتها اليوم كومون فوز الي فير بور اتر كوتي دي بيتي اكسبورتاتور. دونك فوالا كيفاش تشجعوا موضوع الترونسبور، موضوع لي بارتيسيباسيون والمشكل تاع لي رامبورسمون. فما شكون يقول لك راهو نسالكم فلوس تو ماخذين فلوسنا دوبوي ان مومون، والموضوع هذا نتاع لو سوتيان دي بيتي اكسبورتاتور باي فري. بارك الله فيك. نقول كلمه فقط كنت تسمح ونرجع للموضوع معناتها الدعم واللي هو هام بالنسبه، وانا نتفهم معناتها انه موضوع الترونسبور واللي وبربي فما كلام صار في الفتره الاخيره، فما ولا ما فماش هالليني ماريتيم اونفان كي فافوار لو جور ولا لا بين تونس والافريك دو الويست معناتها الخط البحري. واحنا بلادنا وحضارتنا والناس تحكي ديما 3000 سنه حضاره، ينساو اللي تبنات على البحر بالاساس معناتها اليوم. انا سي وسيم كلمه فقط ما دامش بدنا الارقام باش ما نقعدش في كل حاجه برك. اليوم لو موتور دو لا كرواسونس، المحرك نتاع التنميه هو الاستثمار. الاستثمار هنا شفنا يان بروبليم يلتار دافاني لسببين. السبب الاولاني انه اليوم بلادنا حتى كان تحب يا ترو دونديتمون، والونديتمون هذايا يمشي الاغلبيه نتاعو على مستوى لونكور دو لا ديت، الخلاص نتاع الديون الى غير ذلك والفينونس بيبليك. دونك الانفستيسمون بالنسبه لنا احنا يان بروبليم. الانفستيسمون اكستيريور شفنا لونديتمون اكستيريور وصل 60% وهذا كثير حتى على بلادنا، ونتفاهموا انه ثم صعوبه. الحل اليوم راهو ما نجموش نقعدوا في الوضعيه هذه اذا كان اليوم ما نقفوش الى جانب القطاع الخاص والمؤسسات بمساعدتها على المرور من العتبه هذه. الدعم هو سي وسيم. الاشكال انه الدعم ثم برشا دعم اللي تعطيه معناتها يعطيه مركز الاقتصادي. الدعم هذا ثم دعم النقل نعطيه بالنسبه للمواد الفلاحيه والصناعات الغذائيه، نعطيه 50% من كلفه النقل الجوي نحو جميع الوجهات. 50% من كلفه النقل الجوي نحو جميع الوجهات. وكي يبدا افريقيا جنوب الصحراء نعطيه اذا 50% من كلفه النقل البحري اللي هو في العادي نعطيه 33%، نعطيه 60% من الترونسبور مش 50%، ونعطيه 70% من المنحه نتاع البروسبكسيون باش تمشي تشارك في معارض، باش تمشي تقابل مع التاريخ. ولينا نعطيه كانت المنحه تعطى ب 150 دينار في النهار معناتها اللي باش يمشي يعمل بروسبكسيون، طلعت لبقيه الاسواق 300 دينار، وبالنسبه لافريقيا جنوب الصحراء 600 دينار في اليوم. من هذا نعطيه ايضا ثم دعم يتعطى انجاز عمليات اشاريه بالخارج، انسان انجاز دعائم الاشاريه، اللي يحب يعمل سيت ويب، اللي يحب يعمل علامه تجاريه ويسجلها نعطيه. طبعا دعم الموردين الاجانب، تحب تستدعى انت موردين لتونس احنا نخلصوا لك اون بارتي معناتها تاع الانفيتاسيون تاعو والاقامه نتاعو باش تعمل دراسه على الانتصاب في الاسواق هذه، نعاونوك باش تمشي تكتشف، نعاونوك باش تشارك في معارض بصفه فرديه ولا في كان جروبمون، نعطيهم حتى منحه للي باش يمشيوا، نعطيهم منحه نخلصوا اون بارتي من بي دافيون. قلت لك معناتها 600 دينار في النهار، 600 دينار في النهار و80% من تذكره الطائره. قد هذوما الكل؟ قد المبلغ هذايا المبلغ هو في حدود 100 مليار. 100 مليار فيها 70 مليون دينار للنقل، لدعم النقل. 70 مليون دينار لدعم النقل. لكن نقول لك لا موفيز رومارك، سك في 70 مليون دينار ثم عدد معين فقط من المؤسسات كي يون بروفي. دونك ثم مشكل على مستوانا نحن من اجل تعريف الناس الموجودين في مختلف الولايات. هذا نزيدك معلومه اخرى اللي هي هامه. اليوم الدعم سي وسيم يعني كي تجي تشوف تلقى اكثر من 60% موجودين في 4 ولايات: تونس، اريانا، بن عروس وصفاقس. وهذا مش عيب، بالعكس هام. لكن نحن نحبوا اليوم يوصل للططاوين والسليانه والجندوبه، يوصل لقبل، يوصل لكل ولايات الجمهوريه وينتفعوا منه. بالنسبه دونك عندنا 70 مليون دينار يمشيوا دعم النقل، ثم دعم مباشر يتعطى لبعض المواد كما القوارص والتمور وغيره معناتها والسردينه، وثم كل ما هو ترويج في حدود 21%. لكن ملاحظه لابد ان يقولها سي وسيم باش نرجع نجاوب على الاسئله نتاع الاخوه، اللي هي اليوم اقل نسبه نتاع دعم اللي ياخذوها الشركات المصدره هي نسبه تشغيل حاملي الشهادات العليا. وانا اكيد ان يسمعوا فينا برشا عاطلين عمل من شباب تونس. نقول اليوم هذه نسبه ضئيله، والحق انا دعوه من هذا المنبر انه الاخوه المصدرين زاد يتوجهوا لهذه النقطه، لانه احنا نعطيه 60% من الشهريه نتاعهم شهاده عليا،
60% يعني باك بلس 6 نعطيه 700 دينار، وقت اللي يعطيه مليون و400 احنا نخلصوا 700 دينار، وباك بلس 4 نعطيه 600 دينار، وباك بلس 2 نعطيه معناتها 500 دينار. هذا بصوره عامه. بالنسبه للدعم كل شيء باش يتغير. افون الكوفيد والبوست كوفيد اللي يسالوه الاخوه بيان سور اليوم لازم نعطيك اكثر امكانيات باش تدخل للسوق، لازم نعاونك باش تزيد كل الاجراءات الموجوده في هذا. دونك اون انفلوب جلوبال تاع قد قلت 100 مليون دينار. قداش فما فلوس عباد عندكم مساله ما رجعتش يعني هو اللي ينتفعوا به هذوم 100 مليون دينار الكل في الكل 800. احنا رانا من بتاعنا عهد على نفسنا، لانه يقولوا فما عباد يقولوا فلوسهم ما جاتهمش. قداش تقريبا عندكم فلوس؟ ماذا بيا تقول لي اللي جاوهم الساعه قبل من مليون و400 ثم من 1400 ثم 1250 جاوهم، ثم في حدود 150 تقريبا في الايام هذوما يعني يوصلوا لهم فلوسهم مع اجراء جديد سي وسيم. الاجراء جديد اليوم ولا كل انسان يوصل له طبعا معناتها فلوس ويجيه ان اس ام اس، لكن احنا عندنا انسيك ينجموا يتصلوا بينا اللي عنده ملفات عالقه، لكن اللي عنده ملفات عالقه راه ينجم يكون ان بروبليم دو ريب ولا ان بروبليم دو فيسكاليتي. الخط البحري نعم او لا؟ الخط البحري نعم، وباش يتم باذن الله في اقرب الاجال. هذايا معناتها تونس الكاميرون كوت ديفوار والبنين، وهذا اجراء تم اتخاذ سنه 2018. مش انا نعلن على هذا ان شاء الله السيد رئيس الحكومه والسيد التجاره باذن الله، اما قاعدين نخدموا عليه وان شاء الله نعلنوه من هنا من معناتها اكسبريس افام نعملوا على الخط هذا اللي هو هام جدا. هذا اول حوار لي كان. شكرا ليك السيد يوسف ناجي رئيس مدير عام السيباكس على حضورك معنا اليوم الصباح. انا متاكد ان لقاءاتنا باش تتجدد وان شاء الله. مهم ياسر انه حتى بصفه دوريه ريغوليرمون معناتها تكون فما اخبار السيباكس هوني ان توكا في اكسبريس اف ام. هذا الحوار الاول وان شاء الله بالتوفيق. شكرا ونلتقي دائما حول حب تونس ان شاء الله. شكرا ليك سيد يوسف ناجي رئيس مدير عام مركز النهوض بالصادرات. راجعين بعد شويه مع رئيس مدير عام عجيل وبريزيدون دو لاسوسياسيون تونيزيان دو غاز اي بترول راجعين.